الحكاية دي مش حكاية عادية، دي واحدة من أكتر الحكايات اللي هتخليك تقف وتقول إزاي؟ إزاي في بشر ممكن يوصلوا للدرجة دي من التحدي والتجبر لدرجة إن هم أطلقوا على صاحبتها أقذر مجرمة في مصر. حابب تعرف قصة وليد الكحال ورندا إسماعيل؟ خليك معانا في القصة الكاملة. سنة 2008 في محافظة الإسماعيلية، وليد الكحال كان شاب ميسور الحال، خلوق ومحترم، وكان كل هدفه في الحياة إنه يلاقي بنت الحلال اللي هتكمل معاه حياته ويبنوا مع بعض بيت مليان حب ودفء. فوالدته بدأت تدور ليه على العروسة المناسبة، ولقيت إن بنت من العيلة اسمها رندا إسماعيل ممكن تكون أنسب اختيار. وأهلها ما صدقوا إن الفرصة جت لبنتهم، وليه لأ؟ ده وليد شاب ملوش زيي، حالته المادية كويسة وسمعته زي الفل، لكن مش كل اللي بيبرق دهب. رندا ما كانتش حاسة بالفرحة زي أهلها، بالعكس كانت رافضة الفكرة تماما. ليه؟ لأنها كانت عايزة تعيش قصة حب زي اللي في الأفلام والمسلسلات، مش جوازة صالونات والسلام. لكن مع الوقت ووسط ضغوطات أهلها رضخت واتجوزت وليد. العيشة بدأت بينهم عادية وخلفوا 3 أطفال. لكن كان في حاجة واحدة مش قادرة رندا تتقبلها. وليد ما كانش قادر يرضيها في العلاقة الزوجية بالشكل اللي هي كانت عايزاه، وابتدت المشاكل. الخناقات بقت على طول، ورندا ما بقتش تفوت فرصة إلا وتعاير جوزها، تقول له إنك ضعيف. ووليد كان دايما رده إنه بيحبها وإنه هيحاول يتحسن. في الآخر رندا ما قدرتش تتحمل أكتر من كده، وقررت تطلب الطلاق بشكل صريح عشان تعيش حياتها اللي بتحلم بيها. وليد طبعا رفض وقال لها اديني فرصة، أنا بحبك وعايز أكون أفضل عشانك. لكنها كانت مصرة وما كانتش في حاجة بتردها عن القرار ده. أخذت ولادها وراحت قعدت عند أهلها عشان تضغط على وليد إنه يوافق ويطلقها. بس هو لسه رافض، وكل يوم بيتمنى إنها تهدى وترجع ليه. لكن القدر كان مخبي مفاجأة أكبر. رندا كانت بتروح السوق كل يوم، وهناك اتعرفت على شاب أصغر منها ب5 سنين اسمه السيد محمد. الشاب ده كان عامل لها زي البطل اللي هي دايما بتحلم بيه، وفي لحظة اتحولت الحكاية من مجرد تعارف لحب مولع. سيد بدأ يطلب يقابلها أكتر، لكن رندا ما كانتش تعرف تجيب منين الوقت. فقررت إن هي تصالح جوزها وترجع البيت، مش عشان حبها ولا عشان خاطر العيال، لا، علشان أول ما وليد ينزل الشغل تجيب سيد. الأحداث اللي حصلت بعد كده كانت أبشع مما تتخيلوا، وتفاصيلها كانت كفيلة تخلي القاضي نفسه مش قادر يصدق. الحكاية دي فعلا زي الأفلام، بس فيها جرأة وتحدي بشكل مرعب، وده اللي خلاها تلقب بأحقر زوجة في مصر. الحكاية دي عايزة تترسم سيناريو مش مجرد حكاية. رندا من بعد ما رجعت لبيت وليد ابتدت تفكر حياتها مع سيد. ووليد كان بيخرج للشغل من نص النهار لحد بالليل، وهي كانت بتستغل اللحظات دي عشان تجيب سيد الشقة ويقضوا اليوم سوا كأنهم في مغامرة. الموضوع كان هيستمر كده لحد ما سيد قال لها في يوم: يا رندا، أنا مش قادر أستحمل المشوار البعيد ده، أنا محتاج أقعد معاكي وقت أكتر، ما ينفعش كده. رندا ما كانتش عندها مشكلة تلاقي حل لكل حاجة، فقالت: طب بص يا حبيبي، هأجر لك شقة قريبة من هنا في نفس الشارع عشان تكون قريب ونقضي اليوم سوا. وفعلا بدأ سيد يجي كل يوم، وولادها كانوا فاكرينه خالهم. حتى لما كانوا يسألوا مين ده يا ماما، تقول لهم بكل بساطة: ده خالكم يا حبايبي. في مرة الولاد قالوا لوليد: يا بابا، خالنا كان هنا النهارده. ووليد ابتدى يحس ان في حاجة غلط، بس كان بيحبها لدرجة انه فضل ساكت، خايف يواجهها وتسيبه زي ما عملت قبل كده. مع الوقت الشك بقى يملى قلبه، وبدأ يقعد في البيت أكتر يحاول يفهم إيه اللي بيحصل. فرندا بقى قررت إن هي لازم تخلص من المشكلة دي كلها، وتخلص من وليد عشان تبقى حرة مع سيد.
وقالت لنفسها مفيش غير الموت الحل. خططت هي وسيد ان هما يسمموه، بس عشان الموضوع يكون طبيعي قررت ان ده يحصل بره البيت. في يوم قالت لوليد ايه رايك نطلع نتغدى بره النهارده، ووليد كان طاير من الفرحه لانها اول مره تطلب منه حاجه زي دي. لما وصلوا المطعم طلبوا الاكل، وبمنتهى الخبث قالت له قوم هات ليا ازازه ميه. ولما قام راحت بسرعه حطت ليه السم في الاكل. وليد رجع واكل وهو فرحان، بس اول ما خرجوا من المطعم بدا يحس بتقلصات رهيبه في بطنه ووقع في الشارع. الناس لحقوه بسرعه وخدوه على المستشفى، وهناك الاطباء قدروا ينقذوه وقالوا ان هي حاله تسمم من الاكل الفاسد. رندا بقى كانت مصدومه ان خطتها فشلت. جدت على سيد وقالت له انت او هو قال رندا كانت مصدومة إن خطتها فشلت. جرت لسيد وقال لها أنت حطيتي كمية قليلة من السم، لازم تحطي أكتر عشان نخلص منه بسرعة. وقرروا إن هم هيجربوا تاني بعد فترة عشان محدش يشك في حاجة. بعد 5 شهور قررت رندا إن هي تخلص من وليد للأبد، فقالت له إيه رأيك نسهر النهاردة ونتونس بكوبايتين شاي. دخلت المطبخ حطت ليه كمية كبيرة من المبيد الحشري في الكوباية. وليد شرب الشاي وما حسش بطعم غريب، لكنه بعدها بدأ يحس بنفس التقلصات. ووقعت رندا هنا عملت دور الزوجة الحنينة وطلبت الإسعاف عشان شكلها يقول إن الوفاة طبيعية. لكن المرة دي ربنا كاتب لوليد عمر جديد. الإسعاف جت في الوقت المناسب وأنقذه تاني. وهنا رندا كانت خلاص فقدت عقلها، وجرت برضه لسيد وقالت له الليلة لازم نخلص الموضوع ده بأي شكل من الأشكال. وخليني أقول لك إن اللي حصل بعد كده كان بمثابة نهاية فيلم أكشن، بس من النوع اللي يخليك متسمر قدام الشاشة وما تقدرش تبطل تتفرج. سيد قرر إن هو ياخد الأمور في إيده ويخلص على وليد بنفسه. وفعلا بعد شهرين من محاولة القتل الفاشلة الثانية اتفق مع رندا على إن هما هيختموا الموضوع بطريقة مختلفة. سيد قال لرندا بكل ثقة بص المرة دي أنا اللي هتصرف، مالكيش دعوة. كل اللي عليكي تخليه ينزل في وقت متأخر يجيب ليكي حاجة من الشارع وأنا هتولى الباقي. وفعلا وليد نزل في اليوم ده علشان يجيب طلب لرندا، وما أخدش باله إن سيد كان ماشي وراه بخطوات سريعة واستناه لحد ما دخل شارع كده ضلمة. وهنا سيد هجم عليه بكل قوة وطعنه طعنات متتالية مليانة غل وحقد لحد ما اتأكد إنه خلص عليه. بعد ما انتهى حمل الجثة ورماها في إحدى بلاعات الصرف الصحي. مرت يومين والجثة بدأت تطفو وبتظهر في أحد الشوارع. الناس اللي شافوها كانوا مرعوبين وعلى طول بلغوا الشرطة. الجثة كان شكلها مرعب، ملامحها اتغيرت تماما بسبب مياه الصرف الصحي اللي كانت غطسة فيها. الشرطة وصلت وخدت الجثة للطب الشرعي، والتقرير الأولي أكد إن الوفاة كانت بسبب طعنات متفرقة، واللي كان واضح جدا إن الهدف منها كان القتل العمد. بعد شوية بحث اكتشفوا إن الجثة دي كانت جثة وليد. وهنا الشرطة اتوجهت مباشرة لبيت وليد. خبطوا على الباب وفتحت ليهم رندا بكل هدوء كأنها مش عارفة حاجة. لما بلغوها بخبر وفاة جوزها انهارت وبكت بصوت عالي، وكانت بتمثل دور الزوجة المكلومة الحزينة. لكن رجال الشرطة كانوا واخدين بالهم من حاجة غريبة جدا. ازاي وليد بقاله يومين غايب عن البيت ورندا ما بلغتش عن اختفائه؟ لما سألوها قالت ليهم بكل براءة أنا كنت فاكراه في الشغل وهو دايما بيبات بره البيت. الشرطة بدأت تحس إن في حاجة غلط وابتدوا يعملوا التحريات. اكتشفوا إن رندا كانت على علاقة بشاب اسمه سيد محمد، فقرروا يجيبوه ويسألوه عن علاقته برندا ووليد. في التحقيق سيد كان بيحاول يبين إنه بريء، وقال إن كل علاقته برندا كانت إنه بيشوف طلباتها بناء على طلب وليد، وإنه كان صاحب وليد وبيروح ليهم البيت بشكل يومي، وده خلاه يهرب من التهمة بشكل مؤقت. لكن الشرطة مش سهل تسيب الموضوع كده. راحوا لأهل وليد وسألوهم، ووقتها اكتشفوا حاجتين مهمين. أولا وليد اتعرض لحالتين تسمم في نفس السنة. ثانيا محدش في العيلة كان يعرف حد اسمه سيد محمد، ووليد عمره ما جاب سيرته قدامه. هنا بقى الخيوط بدأت تتجمع.
الشرطة اتأكدت إن في علاقة مشبوهة بين رندا وسيد، وإن هما غالبا اللي قتلوا وليد علشان يوقعوا سيد في الفخ. الشرطة عملت خطة ذكية جدا، استدعوا سيد مرة تانية واحتجزوه في القسم لمدة يومين بحجة استكمال التحقيق. بعد كده طلبوه في جلسة تحقيق جديدة. الشرطة واجهت سيد وقالوا له: احنا قبضنا على رندا وهي اعترفت بكل حاجة، وقالت انك انت اللي قتلت جوزها، وانك العقل المدبر لكل الموضوع، وانك هتتحمل العقوبة لوحدك. الحقيقة ان هم ما كانوش اصلا قبضوا على رندا ولا حاجة، زي دي كانت مجرد خدعة من الشرطة. سيد ولانه كان جبان ومرعوب، اول ما سمع الكلام ده انهار واعترف بكل حاجة بالتفصيل، وقال ان رندا شريكته في الجريمة. الشرطة قبضت على رندا وواجهوها بالاعترافات سيد، وما كانش قدامها أي حل غير إن هي تعترف هي كمان. في 2018 صدر الحكم بإعدام رندا وسيد شنق، وكانت دي نهاية رندا اللي الناس كلها سموها أحقر زوجة في مصر. السؤال اللي بيطرح نفسه: هل فعلا رندا تستحق اللقب ده، ولا الإعلام ظلمها لما أطلق عليها الاسم ده؟ انتهت الحكاية، لكن لسه في حكايات كتير محتاجة تتحكي. لو عجبتكم القصة استنوني في القصة الجاية. بس استنوا، قبل ما تمشوا، الحكاية دي فيها دروس كتير ممكن نتعلمها. خليني أقول لك شوية حاجات نستفادها من القصة. العلاقات الزوجية مبنية على الاحترام والتفاهم. أول حاجة لازم تكون واضحة إن العلاقة الزوجية مش مجرد مشاركة مادية أو جسدية، لا، هي في الأساس مبنية على التفاهم والاحترام. رندا من البداية كانت شايفة في وليد نقص معين، بدل ما تحاول تتواصل معاه بشكل صادق أو تساعده إنه يتحسن، لجأت للخيانة وبدأت تعايره اللي دمرت حياتها وحياته. الخيانة عمرها ما بتوصل لحاجة كويسة. رندا اختارت إن هي تخون جوزها وتحاول تهرب من مشكلاتها بدل ما تواجهها، وفي النهاية اللي عملته رجع عليها ودمر حياتها وكمان حياة سيد. الخيانة عمرها ما بتكون حل لأي مشكلة، بالعكس بتعقد الأمور أكتر. القضاء والقدر أقوى من أي خطة شيطانية. على الرغم من إن هم حاولوا قتل وليد مرتين، ربنا نجاه في المرتين وكشف حياتهم في الآخر. ده بيوضح إن مفيش حد يقدر يهرب من عقاب ربنا مهما كانت خططه محكمة. الثقة العمياء ممكن تكون قاتلة لدرجة كبيرة. وليد كان بيحب رندا لدرجة إنه فضل ساكت على شكوكه، وده خلاها تستغل الحب ده بأسوأ شكل ممكن. مهم جدا إن الإنسان يكون واثق في شريكه، لكن لازم يكون واعي لما الأمور بتظهر بشكل غلط ويواجهها بجدية. كمان الجريمة دايما بتسيب أثر، مهما حاول المجرم إنه يخفي جريمته دايما بتسيب أثر، وده بالظبط اللي حصل مع رندا وسيد. الشرطة قدرت تجمع الخيوط وتكتشف حقيقتهم، لأنهم ببساطة ما كانوش أذكياء كفاية للتخلص من كل الأدلة. أما الطمع والأنانية بيجيبوا في النهاية لنهاية مأساوية. رندا كانت عايزة كل حاجة لنفسها، وسيد كان طماع وحابب يستغل الفرصة، وده اللي أدى لنهايته. الأنانية والطمع بيؤدوا دايما لأحداث مؤلمة. الندم بعد فوات الأوان: في اللحظة اللي اعترف فيها سيد أكيد شعر بندم كبير، لكن بعد ما فات الأوان الندم لازم يكون قبل ارتكاب الخطأ مش بعد. الأهل لازم يكون ليهم دور مهم في حياة أولادهم. كان واضح إن رندا اتجوزت عشان ضغوط أهلها، ولو كانوا استمعوا لرغباتها بشكل أفضل أو شجعوها تتكلم، يمكن ما كانتش القصة انتهت بالشكل ده. الأهل لازم يكونوا مرشدين لأولادهم، بس كمان لازم يسمعوا ليهم. في النهاية الحكاية دي درس كبير عن قوة الاختيار، وإن كل قرار بتاخده بيكون ليه نتائج يا إما سلبية أو إيجابية، وإن الصح هو إننا نواجه مشاكلنا بشجاعة بدل ما نتهرب منها. ولغاية هنا خلصت قصتنا، بس القصص لسه ما خلصتش. وكان معاكم عمرو سليمان، وفي أمان الله، ودايما كونوا بخير.